Guys, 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 how are you doing؟ حنا دابا في فيديو جديد، وصراحة كاين واحد المشكل اللي كنعانيو حنا منه كاملين كشباب، اللي هو كيفاش تدخل واحد ال habit في حياتك. شوف، كنت نقول لك على انه دات لي اكثر من 3 سنين ديال ال failures، ديال المحاولات والفشل، باش ندخل بزاف العادات في حياتي، من ابسط حاجه، for example ديال القراية ديال الكتوبه، الاكبر حوايج بحال مثلا تعلم skill وتسكيلي فيها وتليفرجيها وتوصلها ل businesses. وقد نقول لك على انه بزاف ديال الناس كيوقفوا في step الاولى في ال habits ديالهم. يعني مثلا كيجي عندك صاحبك par exemple كيقول لك على انه انا بغيت نتعلم ال editing، كيكون سامع مثلا هكا في ال social media على انه ال editing راه كيديروا به الناس الفلوس، على انه واحد skill اللي مطلوبه بزاف. صافي، كيجي كيقول لك انا بغيت نتعلم ليه من غدا. تقول ليه okay، علاش بغيتي تتعلم ليه؟ هنا تبان لك صاحبك سكت، ما لقى ما يقول لك. كيقول لك مثلا اولا كيقول لك مثلا شي حاجة ديال حكا ال editing راه عليه طلب بزاف، حكا ال editing راه domaine ناضي، حكا ال editing راه شفت صاحبي فلان فلاني راه كيديرو ضرب به واحد ال amount X ديال الفلوس، ولكن ال why ديالو ما عرفاش. So first point اللي خاصك تحطها in consideration في ال habit ديالك اللي بغيتي تتعلمها هي ال why، هي علاش بغيتي تتعلم ديك العادة، علاش بغيتي تدخل ديك العادة في حياتك. قد نقول لكم على انه ال habit هي واحد ال equation اللي كبر من داكشي اللي كتوقع، حيت بزاف ديال الناس كيسحابهم على انه ال habit هي الحاجة اللي كتولفها مع الوقت وصافي. Mais فاش كنرجعو في personal development books كنلقاو على انه ال habit كتساوي knowledge plus skill plus a desire. Knowledge يعني how to do that، يعني كيفاش غادي دير داكشي او what to do and why. Skill هو كيفاش غادي ديرو ب côté technique، وال desire اللي هو الرغبة ديالك، يعني ديك ال willingness او ديك ال motivation اللي كتفيق كل صباح كتقول على انه انا خاصني نقرا هذا الكتاب ولا انا خاصني نتعلم لهذا ال domaine X and so on. فاش كنشوفوها من ال overview، يعني من واحد الصورة عامه، كنلقاو على انه الى نقطة واحدة من هاد ثلاثة النقاط اللي هما knowledge plus skill و desire اختلات او لا ما بقات او لا ما خدمتيش عليها مزيان، automatiquement ال habit ما كتبناش في حياتك. For example مثلا عندك knowledge، par exemple بغيتي تتعلم développement، par exemple développement web، عندك knowledge ليه، كتدخل كتشيكي مثلا، كتشوف مثلا freeCodeCamp par exemple ولا Khan Academy وكتعلم et cetera et cetera. وعندك skill حتى هي، يعني المهاره، que ce soit côté technique، كتعرف ال algorithme، كتعرف l'analyse، كتعرف les langages programmation et cetera، ولكن ما عندكش ال desire. يعني كتفيق في الصباح كتقول على انه انا ما حاملش نتعلم لهاد ال skill هادي، او لا انا ما قادش نتعلم ليها، the want، يعني ديك الرغبة ديالك. So automatiquement ال habit او ديك ال skill غدوز السيمانة الاولى، السيمانة الثانية غادي تلقى راسك لاشيتي، صافي جا واحد النهار ما درتيهاش، النهار الثاني حتى هو صافي خليتها لغدا، السيمانة الجاية طق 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 ما ديبيتيش فيها and so on. هنايا كيجي ال principe ديال compound effect. So الا بغيتي تتعلم او الا بغيتي تادوبتي واحد العادة كبيرة في حياتك، you have to divide it into small pieces، حيت دماغك automatiquement فاش كيشوف بلي راه غادي يدير واحد الحاجة صغيرة في هذا النهار، مثلا نجلسي واحد نص ساعة نقرا هاد ال skill هادي، automatiquement دماغ كيوفر لك ديك الرغبة باش يتعلمها، plus داك ال knowledge ديالها، plus داك ال time اللي كيجي صغير. الدماغ it's like بحال شي دري صغير، you have to trick it، خاصك تلعب معاه. يعني ماشي تقول لي انا راه غادي نجلس واحد ساعتين 3 السوايع اليوم غادي نجلس لهاد الحاجة هادي بوحدها، automatiquement دماغك ما غاديش يتقبلها، surtout على انه عندك بزاف ديال distractions. انت كتجي كتجبد التليفون كتسكرولي في انستغرام، كتلقى اي حاجة طيح لك في بالك، الطوموبيلات، الدريات، ال success، فلوس et cetera. So علاش هو غادي يجلس sticking into 2 hours و 3 hours على PC وعلى skill وحده ويتعلمها وفيها ال maths وفيها الحساب وال analyse؟ So once كدير مع هاد ال trick هادي ديال نتعلم 10 دقائق، كتولي easier بالنسبة ليه. المهم هادشي اللي كاين، هذا just part الاولى من ال habits ومن proactivity او ال productivity عامه. Next في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندويو على هاد اللعيبة هادي، على هاد ال plan هذا. وغادي نشرحوا داكشي with more details. See you there. تبارك الله عليكم.